انت عارف ان كان في قرية بعيدة وسط الجبال، كان فيها بيت قديم ومهجور. البيت ده كان معروف انه مليان اسرار غريبة. اهلا بيكم في قناة رسمة في ورقة الخاصة بنا. لو اول مرة تشوفني ما تنساش تشترك في القناة وتضغط لايك وتقولي رأيك في رسمة النهاردة وفي حكايتنا. يلا بينا نرجع لحكايتنا. انت عارف ان كان في قرية بعيدة وسط الجبال، كان فيها بيت قديم ومهجور. البيت ده كان معروف بإنه مليان أسرار غريبة، وكل اللي كانوا بيقربوا منه بيحسوا إن في حاجة مش طبيعية. لكن مفيش حد قدر يفهم سر البيت، ومحدش يقدر يقول إذا كان في حاجة خطيرة ولا لأ. البيت ده كان فيه عيلة بتعيش فيه من زمان، وكانوا بيقولوا إنهم دايما بيعملوا تجارب علمية غريبة ومش مفهومة. وفي يوم من الأيام العيلة سافرت فجأة وما رجعتش تاني. البيت فضل مهجور لسنين طويلة، بس كان فيه قصص بتحكي عن ضوء نور في شبابيك بالليل أو أصوات بتطلع منه من وقت للتاني. وفي يوم من الأيام قررت بنت من القرية اسمها ليلى إنها تكتشف سر البيت. ليلى كانت معروفة بفضولها وحبها للمغامرة، وكل الناس كانت بتحبها علشان شجاعتها وروحها الطيبة. أصحابها قالوا لها بلاش يا ليلى، ده بيت غريب ومش مأمون. لكن ليلى كانت مصممة إنها تعرف الحقيقة. ليلى جهزت شنطة صغيرة فيها كشاف وكاميرا عشان توثق كل حاجة، ودخلت البيت وقت الغروب. أول ما دخلت حست إن الجو كان مختلف، كأنها دخلت عالم تاني. بدأت تمشي في الممرات القديمة، وكل حاجة حواليها كانت متغطية بالتراب. فجأة لقت دفتر قديم مرمي على الأرض. ليلى فتحت الدفتر وبدأت تقلب في صفحاته. لقت مذكرات مكتوبة بخط الإيد بتتكلم عن تجارب علمية لاختراع جهاز بيساعد الناس على التواصل عن بعد باستخدام إشارات غريبة. الكلام كان مكتوب بلغة مختلطة بين العربي والرموز العلمية، وليلى حست بالإثارة لأنها بدأت تفهم إن العيلة اللي كانت هنا كانت بتحاول تعمل حاجة عظيمة. ولما كانت بتقرأ سمعت صوت زنة خفيفة في الأوضة اللي جنبها. راحت ناحية الصوت ولقيت جهاز قديم كان متغطي بقماشة. لما شالت القماشة الجهاز بدأ يطلع إشارات ونور خفيف. ليلى حاولت تفهم الجهاز ده بيعمل إيه، ولما لمست زرار من الزراير سمعت صوت بيقول في حد هنا، في حد هنا. الصوت كان واضح بس كان بعيد. ليلى اتكلمت وردت أنا هنا، مين بيتكلم؟ الصوت رد عليها وقال أنا حفيد صاحب البيت، لو سمحتي ساعديني أكمل اللي بدأوه أجدادي. هتلاقي باقي التعليمات في الدرج اللي قدامك. ليلى فتحت الدرج ولقيت أوراق تانية مكتوب فيها تفاصيل عن كيفية تشغيل الجهاز بالكامل. المفاجأة بقى إن الجهاز كان بيقدر يفتح قنوات تواصل مع أشخاص في أماكن بعيدة جدا، حتى في قارات تانية، من خلال تكنولوجيا متقدمة جدا عن وقته. ليلى فضلت تشتغل على الجهاز طول الليل، ومع طلوع الفجر قدرت تشغل الجهاز بالكامل وبدأت تسمع أصوات ناس من بلاد مختلفة بيحكوا عن قصصهم وتجاربهم. البيت اللي كان مهجور طول السنين دي طلع إنه كان مركز لأبحاث مهمة ومكان لاكتشافات عظيمة، بس محدش عرف يستغلها. واللي حصل مع ليلى خلاها تبقى جزء من حكاية جديدة، حكاية اتنقلت لكل سكان القرية. والبيت بقى رمز للأمل والاكتشافات بدل ما كان مصدر الخوف. والسر اللي كان جوه بقى معروف، وتحول البيت لمركز بيجي ليه الناس من كل مكان عشان يشوفوا بنفسهم ايه هو الجهاز اللي غير حياة ليلى وفتح باب لمغامرات جديدة لكل اللي عندهم فضول وشغف. وأول مغامرة كانت معانا هي مغامرة مهمة جدا. في يوم من الأيام لما كانت ليلى بتشغل الجهاز بدأت تسمع قصص الناس من بلاد بعيدة.
بس لفت انتباهها صوت طفل بيحكي عن مغامرة في غابة مليانة بأشجار. الأشجار دي بتطلع ألحان موسيقية غريبة. الطفل كان بيقول إن في شجرة فيها سر خاص، وإنه بيدور على شجرة معينة بتتفتح في وقت محدد من السنة وبتودي المكان سحري. ليلى قررت إنها تكمل المغامرة وتستعين بالجهاز عشان تلاقي طريقها للغابة اللي بيتكلم عنها الطفل. فجمعت فريق من أصحابها المغامرين وبدأت الرحلة. الطريق كان مليان تحديات، زي عبور أنهار ضيقة وجبال عالية، وكل ما بيقربوا من الغابة كانت الأصوات الغريبة والألحان بتزيد جدا. وأول ما وصلوا للغابة اكتشفوا إنها مش مجرد غابة عادية. الأشجار كانت بتلمع في الظلام وبتطلع أصوات تخليهم يحسوا بالسلام الداخلي. فجأة لقوا الشجرة اللي الطفل وصفها بالظبط، كانت أطول من كل الأشجار الموجودة، وكان مكتوب عليها نقوش غريبة. ليلى لمست النقوش وحست بإحساس دافي، وفجأة الشجرة اتفتحت وكشفت عن ممر طويل فيه أنوار. والمغامرين قرروا إن هم يدخلوا، ولقوا نفسهم في واحة سحرية مليانة باتات مش موجودة في أي مكان تاني. وأصوات الطيور كانت أشبه بالموسيقى، والنباتات كانت شكلها مذهل، وكان في أنهار من المية بتنور. كان كل ما حد يلمس المية ديت كان المفتاح لإكمال المغامرة، لأنها كانت تدي قدرة على رؤية ذكريات الناس اللي عاشوا في المكان ده قبل كده. رحلة ليلى وأصحابها ما انتهتش هنا. اكتشفوا إن في سر أكبر مرتبط بالواحة دي، سر بيفتح أبواب لمغامرات تانية في أماكن أكتر غرابة وألغاز عميق محتاجة تتحل. ومن هنا بدأت ليلى رحلة جديدة مليانة تشويق ومفاجآت. ليلى وأصحابها كان عندهم فضول رهيب يعرفوا إيه اللي بيحصل في الواحة بالظبط. وهم بيتكلموا مع بعض فجأة شافوا ظل غريب بيتحرك بين الأشجار. كان فيه راجل كبير في السن بس مش باين عليه هل هو من البشر ولا لأ. الراجل ده كان حارس الواحة وقال لهم مش كل اللي بيدخل هنا بيخرج، وعشان تختاروا الطريق الصح لازم تلاقوا الحجر الأزرق المخفي. الحجر ده هو المفتاح للرحلة الجاية. ليلى وأصحابها يدوروا في كل مكان في الواحة على الحجر الأزرق، ولاقوا تحديات صعبة جدا زي مخلوقات غريبة بتحرس المكان. مش هتصدقوا ايه اللي حصل معاهم. للأسف خلصت رسمتنا، واستنوا باقي حكايتنا الفيديو الجاي. ما تنسوش تشتركوا في القناة وتضغطوا لايك وتكتبوا رأيكم في التعليقات. إلى اللقاء.